ما هو مفيش غيرك. الأهلي يصنع الحدث، الأهلي بيشد الخط وكل بيمشي عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقاتنا المميزة فنون الكورة مع أمين. عيد سعيد عليكم ورمضان، وربنا يتقبل منكم الصيام والقيام وصالح الأعمال، وعيد مبارك عليكم. ليلة العيد كلها أخبار سعيد. في ليلة العيد الخبر السعيد، بس نبتدي منين الحكاية؟ ده الحكاية فيها 100,000 رواية. البداية في إعلان رابطة الأندية العقوبات النهائية، أو طب تعال نرجع ورا شوية. النادي الأهلي بيقدم تظلم قانوني على قرارات رابطة الأندية وعلى قرارات اللجنة الأولمبية اللي هي أيدت قرارات رابطة الأندية المحترفة في ان طبعا احتساب فوز الزمالك 3-0 وخصم 3 نقاط في نهايه الموسم، و200 او ما يقارب من 200 مليون جنيه عقوبات ماليه على النادي الاهلي. النادي الاهلي قدم الشكوى ويقدم الشكوتين او الطعن على القانونيتين على قرارات رابطه الانديه وقرارات اللجنه الاولمبيه. تفاجأ يا مؤمن في ليلة العيد يطلع الخبر السعيد، مش سعيد قوي بس بيقول لك او ما مضمونه ان في حواديت جوه الحواديت. بص، الصحفي او الصحفيين اللي بيطلعوا يقولوا دايما ان احنا عارفين الاخبار، ومن جوه بطن المجلس او من جوه الرابطه او من جوه مجلس اداره النادي الاهلي او الزمالك مفضوح، مفيش مشاكل. بيراميدز لئيم وبيضحك على الزمالك عشان ياخد هو نصيب الاسد. خلينا نكون واضحين. والزملكاويه قبل الاهلاويه فاهمين. الاغرب مش من ان هم فاهمين، لا، الاغرب ان الزملكاويه قبل الاهلاويه مبسوطين باللي بيحصل، اللي هو النادي بيراميدز يزيح الزمالك من الشاشه ويطلع هو. عجبني افيه قوي، او في افيهين عجبوني امبارح. افيه ان واحد زملكاوي تقريبا ميدو بيقول لك انا زعلان ان بيراميدز خد مكان النادي الاهلي. مكان النادي الاهلي في ايه؟ لسه البطوله خلصت. وبعدين للاسف يا ميدو انتوا بتساعدوا بيراميدز وبتقووا بيراميدز بايديكم انتوا على حساب نفسكم، سواء البوست ده صحيح او مش صحيح، بس دي الحقيقه ان نادي الزمالك وكل من ينتمي لنادي الزمالك بيقوي بيراميدز وينجح بيراميدز ويعلي بيراميدز على حساب نادي الزمالك، مش على حساب الاهلي. فرابطه الانديه طلعت بقنبله صاروخيه ليله العيد وقالت اللي هي ثواني هقول لحضراتكم ان طبعا لغت قراراتها اللي كانت خدتها مسبقا على النادي الاهلي، او نص القرارات بالظبط، اللي هي ايه؟ تم احتساب فوز الزمالك 3-0 في مباراه القمه لعدم وجود النادي الاهلي في الملعب، مش انسحاب. و الغاء خصم ال3 نقاط اللي في نهاية الموسم. تمام؟ خلاص، ده القرار النهائي، وده قرار نهائي من رابطة الأندية. الأهلي بتقدم بتظلم لرابطة الأندية يوم الخميس بالليل أوضح فيه عدم وجود نية للانسحاب من المباراة، وإن مدة ال5 أيام اللي تحددهم قبل المباراة لم يكن في استطاعة النادي الأهلي إرسال بند ان النادي الاهلي عايز حكام اجانب. تمام؟ لاستخدام حكام اجانب. رابطه الانديه قررت استخدام بند القوه القاهره. طيب، بند القوه القاهره اللي هو ان مفيش المده اللي هي ال 14 يوم النادي الاهلي يستند عليها يجيب حكام اجانب. فلذلك قرر رابطه الانديه ان خصم او احتساب فوز الزمالك ب3 نقاط دون توقيع عقوبة خصم ال3 نقاط في نهاية الموسم. بعدها مباشرة بعد القرار إلى حد ما روى صدور مجلس إدارة النادي الأهلي يقرر استكمال مشواره في بطولة الدوري. النادي الأهلي يقرر استكمال مشواره في بطولة الدوري. ليلة امبارح ولغاية بعد صلاة العيد قنابل بتفرقع في كل اتجاه، وبيانات والتلويح وشجب وإدانة ولكن كالعادة نادي بيراميدز ونادي الزمالك
اتعاونوا ضد النادي الاهلي. لكن نادي الزمالك بيمسك الخنجر كده، بيراميدز ماسك الخنجر او السكينه وماسكها كده، فنادي الزمالك بيقوم واخد السكينه بايد بيراميدز وطاعنها في قلبه، في قلب نادي الزمالك، مش في قلب النادي الاهلي، مش في الظهر، لا في قلب نادي الزمالك. يعني نادي الزمالك كده بياخد الخنجر بايد بيراميدز ويطعنها في قلب نادي الزمالك. بيان رسمي من نادي الزمالك على طول: النادي يرفض اي محاوله مكشوفه للاتفاق على العقوبات التي سبق عليها واعلنتها رابطه الانديه، ويتمسك بحقه في تطبيق اللوائح. الوصول الى هذا المستوى غير مقبول، ويؤكد ان المسابقه فقدت ابسط التعامل الاحترافي. امام هذا المشهد الفوضوي والعبثي، يعلن مجلس اداره النادي انه لن يقبل ضياع حقوق النادي، وسيصعد الامر الى ابعد نقطه ممكنه مع الجهات المعنيه داخل وخارج مصر. طالع بيراميدز قال لك احنا دلوقتي اصبحنا طرف في ازمه لقاء القمه، والضرر يقع علينا. ليه؟ لان النادي الاهلي في المباراه القادمه هيلاعب مين؟ بيراميدز. في حاله فوز النادي الاهلي ان شاء الله بالعند في الزملكاويه هيبقى الفارق نقطه. فاضل كام مباراه؟ 6 مباريات. هل بيراميدز ممكن يقع في اي مباراه منهم؟ وليه لا؟ طب هل النادي الاهلي يقع مباراه فيهم؟ وليه لا؟ النادي الاهلي في الدور الاول متعادل 6 مباريات. أصرنا الصمت من قبل بسبب عدم اختراق اللوائح، ولن سنقدم شكوى للجنة للتظلمات ضد قرارات رابطة الأندية بإلغاء النقاط التي لم تخصم من النادي الأهلي. قرار رابطة الأندية خالف كل القواعد ومش عارف إيه، كلام كتير كتير كتير. قامت مطلعة رابطة الأندية بيان: اعتراض نادي الزمالك وبيراميدز مرفوض، القرار نهائي، ولا توجد أي جهة تحكيمية أعلى، لأنه قرار مجلس إدارة الرابطة وليس قرار إدارة المسابقات. يعني معنى كده إن أكبر راس في المسابقة من يقرر، أو اللي داير المسابقة هو اللي طلع القرار بسبب القوة القهرية، ولذلك تم إلغاء النقاط التي ستخصم من النادي الأهلي. طلع بيراميدز نادي كمان بيان: رابطة الأندية بيقول لك خلفت القواعد، وبيستشهد بمباراة الموسم اللي فات مع النادي الأهلي والزمالك، أو الزمالك والنادي الأهلي، اللي نادي الزمالك فيه بعد جواب رسمي إن أنا مش جاي الماتش وأنا منسحب. النادي الأهلي ما بعتش. النادي الأهلي كان رايح المباراة على إن في تحكيم أجنبي، من كل المكالمات والمراسلات اللي جات للنادي الاهلي ان في تحكيم اجنبي، فرايح المباراه لقى تم اعلان وجود حكم مصري، قام لافف بالاتوبيس وداخل على مدينه نصر. بيقولوا ان في الغرامات الماليه اللي هتتفرض على النادي الاهلي ما تقارب ال 180 مليون، هتنزل كتير قوي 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 عشان نبقى واضحين. تمام؟ هتنزل كتير قوي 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 كده. بعد ما تم خصم او توقيع عقوبه ب3 نقاط الزمالك بس، اصبح بيراميدز 43 نقطه، الاهلي 39 نقطه، الزمالك 35 نقطه، المصري 31 نقطه، البنك الاهلي 29 نقطه. طبعا النادي الاهلي زي ما احنا قلنا اعلن استمراره في المسابقه من جديد. اذا النادي الاهلي في مباراه يوم 12 ابريل القادمه امام بيراميدز. الدنيا سكتت على كده؟ لا، ما سكتتش. نادي بيراميدز يطلع قرار تاني او بيان تاني بخصوص الازمه الحاليه الحاصله بين النادي الاهلي والزمالك. طب انت مالك انت ما دام اهلي والزمالك؟ والخاصه بقرار رابطه الانديه تم خصم ال3 نقاط على النادي الاهلي، المنشور على الموقع الرسمي للرابطه يؤكد بيراميدز انه حال عدم خصم ال3 نقاط في نهايه الموسم، فان هذا بشكل يدلنا دليل واضحا على عدم معامله الانديه كلها بنفس النظام، استنادا للي حصل مع نادي الزمالك السنه اللي فاتت. تمام؟ فالدنيا مولعه ماشي. كل النادي بيدور على مصلحته. طبعا كلنا في انتظار بكره مباراه النادي الاهلي والهلال السوداني في القاهره، وبقول لكم ان شاء الله باذن الله انتظرونا في لايفات مميزه من داخل الاستاد. ان شاء الله نبقى في الاستاد وانتظارات في لايفات مميزه وحاجات حلوه ان شاء الله، ولقطات نادره ان شاء الله هتشوفوها من جوه الاستاد. بس دايما عشان تشوف اللقطات دي وتشوفنا لازم دايما فضلا منك طبعا واكون شاكر ليك تشترك في القناه، تفعل الجرس، تعمل لايكات للفيديوهات عشان توصلك المنشوراتنا اول باول. الضماط نزل منشور وقال فيه: احنا بنحترم جماهير النادي الاهلي، بنحترم كل الجماهير اللي راحت الاستاد،
لكن احنا ما رحناش المباراه رغبه مننا لنفسنا، لا لا لا، احنا ما رحناش المباراه عشان نحط الخط او نشد الخط، عشان الناس تمشي بمنظومه متكامله في اداره المسابقات وفي كل شيء. لو رجعنا بالمنظومه ل 2002 2003 لما صعد انبي وصعد حرس الحدود، بدات الانديه الجماهيريه بدات تختفي. الانديه الجماهيريه بدات تختفي وبدات تطلع انديه شركات وانديه مؤسسات وبتضخ، عملت انديه حلوه، لكن انديه الجماهير بدات تختفي، ما بقاش في جماهير في قلب الاستاد. النادي الاهلي لما بيلاعب اي نادي تاني بيبقى في جمهور النادي الاهلي بس، النادي الاهلي عايز يبقى في جمهور النادي الاهلي وجمهور المنافس. فده كان تويته لمحمد الاستاذ محمد الضماطي. طبعا بقى توالت بقى الاحداث بقى والتويتات من عمرو اديب واحمد عفيفي والعدل وما العدلش، بس انا مستغرب له ان انا ما شفتش تويته لميدو لغايه دلوقتي، مش عارف. طبعا مجلس نادي الزمالك بيشجب ويدين واحنا مش هنكمل واحنا مش هنعمل وده كلب مكيالين والعقوبات في الموسم الماضي واللي حصل معانا. النادي الاهلي ما عملش اللي انت عملته، النادي الاهلي ما عملش اللي انت عملته. حتى هاني حتحوت، سمعنا صوت هاني حتحوت، سمعنا صوت هاني حتحوت، سمعنا صوت هاني حتحوت. ايوه هاني حتحوت بيتكلم على القرارات، فقام فارس قال له لهاني حتحوت ان ليه احنا ما سمعناش صوتك هاني حتحوت من في القرارات واللي قبل كده. فهاني حتحوت رد عليه وقال له بكل بساطه ان القرارات اللي طلعت دلوقتي اسوأ من قرار انسحاب النادي الاهلي من مباراه الزمالك. اما احمد عفيفي لما طلع قال لك ما يحدث الان بتنقذ موسم بتفضح ال 44 موسم اللي قبل كده، يعني معنى كده ان انت لو خدت البطوله السنه دي بتفضحك في ال 44 بطوله. هرد عليك ما ارجع اقول لك يا احمد يا عفيفي، ما السيد ابو حفيظ قال لك انا ما دام انت بتقول انا جامد فانا جامد، مش الاهلي جامد يا احمد يا عفيفي. بس احب انبه الناس، يا ريت النادي الاهلي يكمل، واحنا عايزين مباراه القمه تتعاد عشان يبقى البطوله من اولها شغاله. عيد سعيد عليكم، وانتظروني بكره في لايفات مباشره وبث مباشر من قلب استاد القاهره الدولي. مفيش جديد، الاهلي يحكم، الاهلي يحكم. تويتة عمرو اديب، برجع ارد لعمرو اديب واقول له يا عم تخليك في الدوري السعودي، انت راجل سعودي دلوقتي، مالك ومال الدوري المصري؟ بتشجع الدوري المصري، بتشجع الزمالك، شجع الزمالك، مالكش دعوه باللي بيحصل في الدوري المصري. جمال العدل كالعاده بيلبخ، سمعناش الدنيا. قرارات رابطه الانديه وعوده النادي الاهلي غطت ودارت وردمت على مشاكل حسام حسن بعد قرار رئيس الاتحاد الكرة المصري هاني ابو ريده بعدم خروج اي شخص من منظومه اتحاد الكرة الا باستئذان امر مسبق. هاني ابو ريده بيشد الحزام ونهايه حسام حسن على الابواب. تنساش اللايك والشير والاشتراك في القناه، اكون شاكر ليكم. رمضان ايه بقى، وعيد سعيد عليكم. السلام عليكم.